السلام عليكم. في الشين معناتها متاعنا ميكانو جونيور. نحب معناتها نشكركم، عنا معناتها 105 ابوني، واسم الشين متاعنا ميكانو جونيور. به تجمعوا تشوفوا معناتها الشين متاعنا ومعناتها وتشوفوا لي فيديو اللي عملناهم. به كيف عنا معناتها باش فيسبوك وانستغرام جوجل بليس وعنا تويتر. به اليوم الفيديو متاعنا معناتها باش يكون مختلف كومبليتمون. الفيديو متاع اليوم انه معناتها ثم هيك كيفاش انت معناتها تكونفيغوري معناتها فوتر فواتير. باش نبداو اليوم معناتها بالجاكوار تونيزي. اوكي، مع هذا هو السيت بيلد برايس. به احنا معناتها نختاروا الجاكوار اكس اف، من بعد تمشي كري فوتر جاكوار. به هذه معناتها الجاكوار اكس اف. من هنا تختار معناتها شنو معناتها شنو الموتور ايسانس. به فما معناتها هنا 4 سيلندر اون 2 لتر ايسانس 250 شيفو توربو كومبريسي افيك ترانسميسيون اوتوماتيك من 0 à 100 en 6,6 secondes, vitesse maximale 244. به وهنا فما معناتها هيك ترانسميسيون معناتها انتجرال اول ويل درايف 250 شيفو توربو كومبريسي 4 رو موتريس افيك ترانسميسيون اوتوماتيك. ب وفما هذا معناتها بال 300 معناتها شيفو توربو كومبريسي افيك ترانسميسيون اوتوماتيك. وفما لو في 6 و في 6 كيف ب احنا معناتها نختاروا الفيرسيون الموجودة في تونس اللي هي معناتها الأولانية 2 لتر. فما دي معناتها فينيسيون في الاكس اف. فما الاكس اف بيور، فما الاكس اف بريستيج، فما الاكس اف اير سبور، وفما الاكس اف بورتفوليو. به احنا معناتها اللي موجودة في تونس معناتها هي البيور. به اما معناتها الحاجة السمحة انه معناتها في هذه كونفيغوراتور تجم انت تختار معه وتعمل الكرهبة متاعك. كا به تو معناتها هذه هي الكرهبة الجاكوار. هذه معناتها مثال الكولوري معناتها اكستيريور. هكا لحظة. به تحبها نون ميتاليزي. فما معناتها لي كولور اللي في النون ميتاليزي. فما ميتاليزي معناتها هكايا كيما البلو، معناتها هذايا اسم صعيب. به ثم الروج روسيلو. فما معناتها الجري كوري. فما البلو لوار به مش خايب. فما البلون وفما هذه الروج فايرونز. به عش نختاروا معناتها البلون. فما معناتها دي كولور هكا بريميوم. ثما هيك الجري كذا. اما معناتها عز بلون، انا نحب البلون. به نعملو سيليكسيوني الكولور اكستيريور سي. فما التوا تحب معناتها بالتوا معناتها التوا والا من غير معناتها توا. به نعملو احنا بالتوا. ومن بعد فما معناتها فيتراج فيمي، هذا لازمك تعملها حتى معناتها اللي يحسن معناتها منظر الفواتير، اللي خاصة هي معناتها بالبلون. سيليكسيوني لي جونت كيف تجم تختار. فما معناتها برشا ديزوبسيون في الجونت. فما 17 بوس، فما 18، فما 19، فما 20. به 17 بوس معناتها مش سميح حتى طرف. ثم 18 هذا حتى هذا معناتها عاش باهي مش خايب. اما فما معناتها هذا الجونت 18 بوس ا 5 برانش. فما هذا مش خايب زيادة. فما هكايا هو معناتها ماذا بيك في البلون معناتها ديما لكحل يمشي على معناتها خير. فما 19 بوس هكايا.
ب هكا. ب نختارو معناتها نختارو هذيا مش خايب. فما الفان تجمو تشوف هكايا. ب هذا الجونت هذا خير. هذا نعملو سيليكسيوني. ب الفار معناتها فما هذايا فار معناتها زينون افيك فو دجور ا ليد اون فورم دو جي. وفما هذايا كير فار ليد افيك فو دجور ا ليد اون فورم دو جي. هو هذا معناتها الليد هكايا سمح، اما عزها هذايا تحس معناتها هكا معناتها خير. نعملو سيليكسيوني. ب كونتينيي. تو معناتها باش نمشيو لابيلاج انتيريور. امبيلاج و امبياج انتيريور. ثم غارنيساج دو بافيلون. ب معناتها هذا الدخليني هكايا. هو معناتها ماذا بيك في الانتريور ديما يكون معناتها اللون فاتح معناتها باش تحس روحك معناتها حتى مرتاح. ب نختارو اللون هذايا هكايا. هذايا ولا هذا. اختاروا به هذايا. هذا به نختاروا هذا. به l'écran du conducteur. فما تجم معناتها تابلو دبور فيرتويال ولا تجم تختار. اما معناتها هذا حتى هذا مش خايب معناتها. به سيليكسيوني. ايوه معناتها فما حاجه معناتها سمحه على الاخر. هذايا معناتها لي زوي نتاع معناتها الكليماتيزور هذوما يتحل وقت انت معناتها تخدم الكليماتيزور. هذه معناتها فاز باهية من عند جاكوار يعطيها الصحة. به اوديو ميديا تجم تختار معناتها العادية مع العادي 180 وات وهو معناتها يتسمى روعة. به ثم تجم تختار 300 معناتها 380 وات. وتجم تختار معناتها سيستم اوديو ميريديان سيراوند. نختارو معناتها هذايا السيراوند. ب الفولون معناتها تجم تحبو شوفون لا معاش نعملو عادي. ب نعملو امبياج انتيريور. امبياج انتيريور معناتها هكايا ولا هذايا. هذا هكا بيه مش خايب. هذا بيه. هو هذا معناتها اللون سمح حتى هو ما كل معناتها هذا البراون شوية. به كيم نرجع نرجع لهذا هكا سيليكسيوني. به سياج معناتها افون تحب معناتها ريغلاج مانيوال ويد ديريكسيون. تحب معناتها 10 ديريكسيون الكتريكا و باك ميموريزاسيون معناتها تزيد ميموريزاسيون و سياج افون الكتريك ا ريغلاج ان 10 fois 10 ديريكسيون. باهي نعملو سيليكسيوني هكايا. لا غارنيتور دو كونسول هذايا معناتها هذايا يواتي. هذا به سيليكسيوني. به كونتيني. نعملو هذايا توا
الباك معناتها l'équipement en option. Spécificité معناتها باك نتاع stationnement et de stationnement en marche arrière et de stationnement en marche avant. Caméra de recul, نعملو ajouter لحظة لا ثم ايوا معناتها هذيا هكايا باك اي دو ستاسيونمون افونسي افيك كاميرا بانوراميك. وفما معناتها نختارو معناتها هكايا اجوتي بي الباك سيكوريتي اكتيف نعملو اجوتي بي باك جران فرو باربريز شوفون زيد ولا بين نزيدو. ثم باك كونفور ريغلاج الكتريك اوفرتير اجوتي باك كونفور اجوتي بي هذا كيف اجوتي. ثمانمية وخمسة وعشرين اجوتي بي dynamique de conduite ajouter B supprimer le badge de motorisation معناتها تنجم تختار هو معناتها زايد بالعكس انت تزيد فلوس باش تنحي البادج دو موتوريزاسيون هو زايد ب فما الايون ا كوموند الكتريك اجوتي. Ouverture de coffre main libre ajouté. معناتها تنجم تختار يا معناتها هكا بالقرص والا معناتها بال معناتها هيك الفازة جديدة انه معناتها تحط ساقك تحت معناتها ساقك باش تحل بيه المال. ب روتوفيزور اكستيريور شوفون موجود. فيرميتور اسيستي دي بورت باهي. هذايا كروشي داتولاج ديبلويابل الكتريكمون اجوتي. ب سيبور لومبير ريغلاج اون 4 معناتها ديريكسيون لا par soleil électrique. Prise auxiliaire supplémentaire ajouté. معناتها متنجمش تختار زوز بي هو معناتها اذا انت معناتها باش تستغل معناتها بي هو البريز 12 فولت خير بي. هذه حاجة معناتها سمحة من عند جاكوار بالكدا معناتها كيما هيك في الشيفروليه كانكم معناتها ما تعرفوش تجم تخدم الكهرباء من معناتها من بعيد به و معناتها نزيدوه اجوتي. فما كليماتيزاسيون 4 زون كيف اجوتي. لوميير دامبيونس اجوتي به. lumière d'ambiance intérieure modulable ajouté. فما هنا siège avant chauffant كهو ولا en arrière معناتها كيف chauffant. système de navigation موجود. affichage تيتوت اوكي نزيدو ajouté. TV numérique معناتها زايد. و écran tactile touch pro double vision de 10 pouces ajouté. B sécurité aide au stationnement en marche arrière. aide au stationnement en marche معناتها avant موجود. كيف هكا موجود.
commande d'ouverture de porte de garage home link باهي. surveillance des angles morts كيف نزيدو. باهي ومارش هذه ما هذا خير. باهي توا كونتينيي باش نمشيو معناتها هكايا. معناتها انت توا باش تشوف معناتها كملنا معناتها من الكونفيغوراتور او معناتها الموتور 2 litres essence 250 chevaux turbo compressé avec transmission automatique. هذا الفي معناتها متاعها. باهي نرجعو فما هذايا معناتها توا لي زوبسيون فار معناتها. باهي وفما هذايا كيف كيما قلت معناتها في الانتيريور. هذا ليكيبمون اون اوبسيون معناتها هذا الكل اوبسيون. باهي وباك معناتها ايد ستيسيونمون هذا الكل اوبسيون. فما الديناميك معناتها دو كوندويت هكايا. هكايا فما ايكيبمون اكستيريور هاكا معناتها بادج 25 معناتها تي معناتها هيك 250 شيفو معناتها تيربو. باهي فما ليكيبمون انتيريور. فما اوديو ملتي ميديا احنا معناتها اخترنا اوبسيون اكران تكتيل كاباسيتي هيك معناتها 10 بوس. ثم معناتها الفري معناتها هيك متاع البلوتوث. فما معناتها هيك انتجراسيون ايبود. فما الراديو. فما ايكو اتش ام اي. باهي فما هذا الكل معناتها سيكوريتي بيرفورمانس معناتها يعطيك هو معناتها الاكسلراسيون من 0 ل 100 6.6 والفيتيس ماكسيمال 244 معناتها كيلومتر. معناتها كي الكونسوماسيون دو كاربورون معناتها كومبيني 6.8 لتر بار معناتها 100 كيلومتر. émission معناتها دو ديوكسيد دو كربون en grammes 154 grammes و capacité de réservoir 74 litres. بالموتوريزاسيون معناتها 250 معناتها هي سيلندرية 1997. البويسونس ماكسيمال معناتها 250 شيفو ويظهر معناتها في 5500 تور بر معناتها مينيت. فما الكوبل ماكسيمال 365 معناتها النيوتن متر. يظهر معناتها من 1200 حتى ل 4500. بواد دو فيتيس معناتها 8 فيتيس اوتوماتيك. البوا متاعها هي معناتها اون كيلوغرام 1000 معناتها 635. والبوا توتال اوتوريزي اون شارج 2260 كيلوغرام. لي ديمونسيون بال معناتها الرو كي معناتها 1605 1000 معناتها 597 الرو 20 معناتها بوس. به هذه هكايا كاو. هذا هو معناتها كان الفيديو متاعنا متاع اليوم. معناتها ثم هذه معناتها فكرة جديدة انه معناتها تجم تعمل كونفيغوري معناتها الكهرباء متاعك. فما عاملة معناتها في تونس موجودة فما الميني كوبر ولا لاندروفر معناتها لاندروفر رانج روفر. باهي كما قلت عملوا ابوني معناتها للشين متاعنا ونتقابلوا في المرة الجاية في فيديو اخر. بسلامة.